السلام عليكم. ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ طيب حاضر. انا مبسوط جدا ان انا معاكم النهارده. ومين بيرن دلوقتي؟ يا جماعه مش المفروض تعملوا موبايلكم سايلنت؟ الو؟ ايوه حاضر. انا في ايفنت. طيب ايوه هخلص طيب واكلم. افتح المايك يا عم. لا يا عم افتح المايك. حدود. ما خلصنا من الحدود بقى يا عم. ماشي حاضر، هخلص واروح عشان عندي ثانوية عامة وعندي مذاكرة ولازم اجيب مجموع. حاضر. طيب حاضر. والله خلاص عرفت ان انا لازم اجيب مجموع، ما ينفعش اعمل حاجة تانية. حاضر. ماشي سلام. ماشي. بنسمع سيرة الحدود دايما وما نعرفش هي ليه. ما نعرفش. دايما بنتحجم بشكل غريب جدا. دايما يقول لك لازم تحط نفسك في زون معينه. ثانويه عامه يلا ذاكر عشان تنجح، عشان تجيب مجموع، عشان تخش مش عارف ايه. يلا في جامعه تقدير بس، ما ينفعش حاجه تانية. تيجي بعد الجامعه يلا بقى الوظيفه، يلا الجواز، يلا مش عارف ايه. ماذا بعد؟ احنا بنحط في حدود كبيره جدا كل يوم واحنا مش واخدين بالنا. ليه المشكله ديت؟ ليه دايما الناس بتحطنا في الازمه ديت بشكل غير طبيعي؟ ليه دايما الواحد المفروض ان هو يواجه مشاكل ان هو محطوط في زون صغيره جدا ما ينفعش ان هو يبدع فيها خالص؟ هي دي المشكله اللي احنا هنتكلم عنها النهارده. مشكلتي اصلا الاساسيه ان الحدود بتتحط لنا بناء على الاعمار السنيه. يعني انت مثلا في ابتدائي واعدادي يلا انت هتذاكر بس عشان انت المفروض تتفوق. مش مهم هتطلع ايه، يعني المهم ان انت تتفوق وخلاص. اخلص اخش ثانويه عامه، انت لازم تتفوق بشكل معين عشان تجيب المجموع الفلاني عشان تبقى زي ابن خالتك. برضه اخلص جامعه برضه بيتقال لي نفس الجمله لحد دلوقتي. انا خلصت، افتكرت ان انا خلصت ثانويه عامه وخلاص كده هخش بقى الجامعه بقى براحتي واشتغل واشوف انا عايز اعمل ايه. لا برضه هتحط في نفس الزون. ولا برضه انت مطالب ان انت تجيب تقدير عشان تجيب الوظيفه اللي مش عارف فين. وماذا بعد؟ وهكذا وهكذا وهكذا. انا جاي اتكلم عن الحدود بكذا شكل. انا مش جاي اتكلم بشكل اللي هو لا اسعى وخلاص والجو ده، لا خالص. انا جاي اتكلم بشكل مختلف. الجزء العلمي النفس اصلا بيتكلم عنه وبيقول دايما عن فكره الحدود اللي احنا حاطينها لنفسنا. ان انت لما بتبقاش واثق من نفسك وتبقى شايف دايما قدراتك ان انت على قدك، لا ما تطلعش تتكلم قدام الناس. اصل انت ممكن تغلط، اصل الناس مش هتركز معاك، اصل الناس مش هتسقف لك. تيجي بعدها تركز في الجزء الثقافي. طب الجزء الثقافي ده جه منين؟ لو جينا ركزنا ان احنا من 50 سنه هتلاقي جدك وعمك بيقولوا نفس الكلام اللي بيتقال لك دلوقتي من ابهاتك وامهاتك. اللي هو نفس الفكره بتاعه الحدود اللي انت بتحجمها لنفسك. امشي جنب الحيط، ما تعملش حاجه تانية. نفس الجزء في الجزء العملي. انا اخدت كورس ICDL خلاص كده انا بقيت اعرف استخدم الكمبيوتر كويس جدا، انا مش هعمل حاجه تانية. نفس الجزء برضه في الجزء الاجتماعي اللي بينتقل من كل تراث للتاني. اعرف يعني مثلا لما نيجي نشوف القبائل اللي في الهند هتلاقي منهم لحد دلوقتي بيدفنوا الناس عن طريق الحرق. هم مش بيدفنوا، هم بيحرقوهم. مفيش عندهم تجديد للتراث. ده اللي هيخلينا نتكلم على الجزء اصلا اللي هو القوس العصبي اللي بينقل اصلا الحدود بالنسبه لك بتتكون ازاي اصلا. فانت بتاخد ردة الفعل من اي حد بتبدا ان هي تحولها لاستجابات بناء كمان على خبراتك السابقه وعلى التجارب السابقه اللي كانت عندك. تبدا بقى تكون يلا انا مش هعمل حاجه تانية اللي هي الديترمايند او سيلف ديترمايند اللي هي الذات المحدده. عقلك بيقول لك انت تركز في ده وبس، ما ينفعش ان انت تعمل حاجه تانية. انت ما تقدرش ان انت تكون فائق الحدود. انا هنا مش جاي اتكلم عن صاحب بالين مش كذاب او صاحب بالين مش ثلاثه. انا مش جاي اتكلم عن الكلام ده كله خالص. انا جاي اتكلم عن فكره تانية ان احنا دايما بنحط نفسنا في زون ممكن احنا نكون اصلا مختلفين عنها. احنا ربنا خلق لنا الانعام وخلق لنا الارض وسخرها لنا ان هي تكون ان احنا نعيش فيها ونتمتع بكل حاجه فيها. فانت تقدر ان انت تعمل اكتر من حاجه في نفس الوقت. يمكن انا بصراحه المجتمع اللي انا كنت فيه كان شجعني شويه ودعمني. هم امي واخواتي واصحابي كانوا اكتر ناس بصراحه بيدعموني. بس انا هنا مش جاي اوصل للناس اللي بيعملوا ده، انا جاي اوصل للناس اللي ما عندهمش ده. لو انت ما عندكش المجتمع اللي يدعمك ويقدر ان هو يطلع لك الكوميونتي اللي يقدر يدعمك ويسبورت الافكار اللي عندك ويسبورت فكره ان انت تقدر ان انت تتوسع في كذا حاجه، انت تقدر ان انت تعمل ده مع نفسك. تقدر تخلق لنفسك الحاجه اللي تخليك انت يونيك في نفسك ومميز. مش لازم تسعى ورا ان حد يقول لك حاجه. نحل مشكله الحدود دي ازاي؟ عن طريق اكتر من حاجه. حبيت اجمع لكم كل الافكار اللي انتوا سمعتوها النهارده
في الكام فكره دول نتطوع، حاول على قد ما تقدر تتطوع وتشوف ناس جديده، تسافر، تتعرف على ثقافات مختلفه، تقدر كمان ان انت تطور من نفسك ومهاراتك. انا دايما مقتنع بمقوله حلوه جدا وكل مره هقولها، واي مره هطلع في اي ستيج او في اي مكان افضل اقولها: خذ من كل علم شيء وخذ من علم واحد كل شيء. لازم دايما تتعلم وتكون مثقف وعندك وعي باللي حواليك. يعني اشهر حاجه احنا بنمر بيها دلوقتي اخواتنا واهالينا وهم بيتعاملوا مع اولاد العم، برضه حاطين لهم نفس الحدود. لا اصلهم هيعملوا ايه؟ طبعا انتوا فاهمين انا بتكلم بالنبره دي ليه يعني، او بتكلم باللغه دي ليه. فلا، احنا نقدر، احنا عددنا مش قليل، احنا نقدر نكون مجتمع قوي ولا يضيع حق وراءه مطالب. طبعا زي ما قلت لكم في حاجات كتيره جدا تقدر تخرج بيها من فكره الحدود والقوقعه اللي انت بتحطها لنفسك، ولكن ما اقدرش ازود اكتر من ان انت لازم تسعى وتجتهد. وشكرا لكم.